السلام عليكم. بالنسبة لهذا الفيديو هذا هو بعيد على المحتوى التقني اللي كنقدمه، لكن بغيت نوضح ولا بغيت نحذر الناس من واحد الطريقة ديال النصب اللي ولات مؤخرا في هذا مناسبة يعني رمضان والغاء عيد الاضحى. فالبارح كنت خدام، البارح الجمعة كنت خدام في البيرو، حتى كيصونيو ليا في 9:30 10 بحال هكاك ديال الصباح. على الصباح كتصوني ليا واحد النمره، هاد النمرة هادي صونات ليا مع ديك الو، كنقول زعما راه انا عندي في النمرة ديال الخدمة، donc les appels كيكونوا عندي بزاف في الوقيته ديال الخدمة، كنقول يكون شي واحد يعني في الخدمة. مع ديك الو السلام عليكم، كيقول لي دخلني بواحد الدخلة ديال السلام عليكم، معاك الضمان الاجتماعي. انا في الوظيفة العمومية، اش من علاقة عندي مع الضمان الاجتماعي؟ راه دازوا عندكم في الاحصاء في شهر 9، الاحصاء ديال بلادنا وكذا، وراه الملك الله يحفظه راه طلق واحد الدعم ديال ما عرفت شحال، قال تما بمناسبة رمضان والالغاء ديال عيد الاضحى، وانتم كنتو شاركتوا في الاحصاء. مع ديك الاخر قال لي واش شفتوا القرار ديال سيدنا؟ قال لي واش شفتوا القرار ديال سيدنا بخصوص هذا الدعم هذا؟ هو اصلا من هضرتو كيبان بوجادي، فهمتيني. المهم انا مع كنكون في الخدمة كنكون مشغول بزاف، ما كانش عندي الوقت باش نسجلو ولا نمشي معاه في الهضرة، ولا فهمتيني باش نمشي معاه في الهضرة ونسجلو ونشوف الطريقة ديال النصب كيفاش. ولكن المهم انا une fois خليته كمل ديك الجملة وقال لي واش شفتوا القرار ديال سيدنا، وانا كننزل عليه. ايوا صافي، فاش شافني المهم جاوبته قاصح، هو يقول لي صافي صافي اخويا وقطع. بديت كنصوني عليه صافي بلوكاني، صونيت عليه بنمره اخرى، ديك الساعة ديك الوقيته منين بلوكاني صونيت عليه بنمره اخرى، كيقطع عليا عاوتاني بلوكاني. فردوا البال. المهم مادام هاد الناس يعني مازال كيديروا هاد الطرق هاد، واخا هي طرق يعني مفروشه وباينه يعني ديال النصب وكذا، باينة باينة باينة، يعني ما عرفتش كيستهدفوا ديك الطبقة اللي مساكن كيكونوا طبقه يعني المهم ما واعياش وكذا، وكينصبوا عليهم. مادام انه مازال يعني كيصونيو على عباد الله وكذا، والا راه يعني كينصبوا على عباد الله. ما عرفتش انا هاد الناس كيفاش كيتنصب عليهم بهذه الطريقة البليده، ولكن يعني كيتنصب عليهم. فاللي جاتو شي appel فحال هكا الضمان الاجتماعي راه داير دعم، عطيوني ما عرفتي يطلب منكم شي معلومات، فقطعوا عليه شي حاجة، لا صيفطوا لي يقول لك مثلا راه ربحتي معنا، صيفط لي les recharges كذا، فهمتيني. يعني الا كانت شي حاجة ديال الدعم ديال الدولة راه انتم عارفين كيفاش، راه عارفين ديال الدولة راه كيحط site web موثوق منه، حتى دوك les sites ديال المرجان كذا قسيمه الشراء راه ما تدخلوش les sites اللي هي ماشي officiel. راه باش تعرف ال site officiel راه ديما ملي يصيفط لك شي واحد شي lien، شوف في ال lien غتلقى مثلا مرجان.fxy، فهمتيني، واحد ال lien كتلقاه ماشي officiel، وبنادم كيبدا يدخل ويعمر المعلومات ديالو. راه بنادم خصو يوعى واحد شوية، راه في 2025 يعني راه شحال هادي، يعني هادشي الانترنيت les sites web كذا راه شحال هادي دابا وحنا عايشين معاهم، donc بنادم خصو يوعى واحد شوية. انا جاتني الفكرة انني ندير فيديو نوعي عباد الله، على الاقل بعدا الا شافوني غير 20 الناس كان واحد فيهم يتنصب عليه ما تنصبش عليه بسببي انا، راه هذاك هو الربح. وشي واحد اخر عاوتاني اتصلوا به وجاتو الفكرة انه يحط فيديو بحال هكا يوعي بنادم مزيان. بنادم شوف اي حاجة ديال الدعم من الدولة راه باين، الدولة راه ملي كدير واحد الدعم راه كتهضر عليه في وسائل في سميتو في القنوات الرسمية، كتلونسي واحد ال plateforme اللي هي officielle ديال الدولة، كما كتشوفوا يعني كتلقى ديك ال plateforme W كذا كذا مثلا point ma كتلقى officielle، وكتلقى الاشارات ديالها في القنوات التلفزيونية. فماشي شي واحد يتصل بكم يقول لكم حكا راه ربحتي مليار وصيفط ليا 200 درهم د ال recharge باش راه الحماق هذا، راه بنادم يكون مسطي وما غيتيقش هذا الشيء هذا، وما كل مرة كيقلبوا على طريقه ديال النصب. المهم. يعني كاين الناس كيتنصب عليهم، كاين اللي ما يصوني لك مثلا يقول لك راه عندك مشكل، البطاقة الوطنيه، البطاقة البنكية تسالات ليك ولا غندوزو لك، عطينا دوك الارقام فوق. راه كاين بزاف ديال الناس surtout دابا كيستهدفوا هاد الناس اللي يعني خرج ليهم الدعم، هذا الدعم اللي كيشدوا كل شهر، ويعني فرضوا عليهم انهم يكريو واحد، يفتحوا واحد ال compte bancaire وتكون عندهم la carte bancaire. كيستغلوا هاد الناس اللي هما يعني ما عارفينش، ما واعيينش، كيطلبوا منهم دوك الارقام اللي فوق la carte bancaire. راه ما يصوني لك يقول لك شي حاجه، راه غندوزو لك 1000 درهم ولا كذا وخصنا ديك الرقم فوق، وما تعطيش الرقم فوق ال carte bancaire. راه دوك الارقام اللي على la carte bancaire ولا date d'expiration، ديك الكود اللي ورا la carte على اليمين، راه هادو الا عطيتي ديك الارقام راه دالك فلوسك، حيت ملي حنا كنشريو اونلاين راه كنشريو بدوك الارقام. راه اصلا la carte bancaire ديالك ما خصكش تخليها محطوطه، ديما عندك la carte bancaire، ديما عندك. الا كانت عندك l'application في التليفون ديما désactiver. انا بالنسبة لي انا la carte bancaire ديالي ديما ديزاكتيفيها من l'application. كنديزاكتيفي la carte bancaire كاملة وكنديزاكتيفي ال dotation و les opérations اللي نقدر ندير كاملين، حتى كنحتاج عاد كناكتيفي نتيري الفلوس ولا نشري اونلاين ولا كذا. كناكتيفي ال dotation، كنديزاكتيفيها من بعد ما كنشري. ديما عندي انا désactivé هاد les cartes، حتى الا طاحت ليا ما يدير بها والو، الا طاحت ما يدير بها والو، اصلا هي désactivée من l'application. المهم كنتمنى يعني واحد شوية د الوعي في هاد الامور هادو من طرف يعني الناس اللي هما اللي ما واكبوش هاد التطورات هادو، ما واكبوش هاد التحولات التكنولوجيا ولا التقنية ولا اش غنقولوا ليها. المهم الله يعاونكم ورمضان مبارك كريم.